شنو الحل مع راجل ما تيجي معاه لا حزاره؟ حزاره تتعرفي تحزري، هي المسطيه ولا تلحليح ولا تخرج العينين، ما عندكش ال forme. الحزاره تي كتصاحبي الحزاره بالهضره. سعديه فرحي بنتي فقعانه وتكون بنتي. ويلي ويلي الحزاره لها قيمة، فهمت؟ لها قيمة. تي مكنزه اكثر من زمان، مكنزه وحاقده. تي واش تهبيله ولا ما؟ كتصحابي المراة كتحزر بالهضره ولا بطاجين فيه البرقوق، هو اللي شاريه هو اللي يجيب فلوس. بقيت تفرجي في كمال الباشا وتعرفي حواء علاش قاده. يا الشريفيه راه هي اللي هبطت ادم من الجنة. حواء يدخل البيت الناس يلقاها جالسة بحال قفازيه ومغطيه، بحال ما يعرفها مسكونة، ما يعرفها تشيرت، ما يعرفها مقبله، ما يعرفها فيها بغات تموت. ودخلنا موسى يلقاك الغطا ما كاينش، وتشوفي تبارك الله الصلاة على النبي ويشوف اللي يرضيه راجلك. انا قلت هذه مع صاحب راجلك شوف اللي يرضيه. وناعسه تبارك الله والصلاة على النبي، خلق فابدع، خلق فابدع. وشوفي واش غينوضك ولا ما ينوضكش. الا ما قالش لك جاني العطاش راه جميلي، خاصو ينوضك بعدا يحل لك عينيك وربي. واخدين عناد واخدين صحة. الراجل ما كيجيش صحة وما كيجيش عناد الا كانوا جوج حوايج، يا عائلة في كتافك حارة، يا خدمة فلوس بين قوسين. هذه الحاجة الوحيدة اللي تغلبي فيها في عنادك وتخرج العينين ديالك. شي حاجة اخرى اعتمدي على انوثتك وسالات القصة. واللي ما متفقاش معايا دير هذاك الشيء اللي في دماغها، ولا خرجت تجي تعكر ليا. المخيره دابا كيتخلى ضاربوها، كيتخلى ضاربوها، حنا عارفين شنو كاين. يدفعك تيدخل بحال دفع باب ديال طوموبيلته، الباب ديال الطوموبيله ديالو يسدو بشوية وانت تهضري يدفعك تدخلي في الحيط. كاين هادشي ولا ما كاينش؟ ولا كاين. تبعوا كمال الباشا، كمال الباشا. الشيعة شوف باش تعرفوا هضرتي راه صالحه ليكم، راه مرضهم انا هما. شي مادام انا مرضهم الا وهضرتي راه توشاتهم، حيت انا نقد ندير concept مع الرجالة ونعرف المراة، والمراة ضابطه، انا ضابطها ضابطها وعارف اللي يضرك واللي ما يضركش، وغتشوفي العيالات كلهم غينوضوا ضدي. ولكن انا ما نقدش، انا معاكم حتى الموت. شوفوا ها بالروح بالدم، بنت بلادي والو ما والو هنا والهي. شتي انا الهي في الجنة، حيت انا غندخل الجنة بدعاويكم ان شاء الله. غنقول لهم بنات بلادي جيبوهم من الاخر، ما نكذب لك. الله يسهل عليكم. ولا بغيت لكم شي حاجة تجيني، انا بغيتكم تعيشوا كي الاميرات ومن حقكم.